واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عنا وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجدني بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك هجرا وقلبي بحبك متجرا ومن علي بحسن إجابتك واغفرني عثرتي واغفر سلمتي فإنك أمرت عبادك بعبادتي وأمرتهم بدعائك وظننت لهم الإجابة فإليك يا ربي بصرت وجهي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك وجعلي واكفي لي شر الجن والانس من اعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك الا الدعاء فانك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته ضياء ارحمنا السؤال الرجاء وصيامه البكرة يا سعد النعم يا دافع النهار يا نور المستوحشين فضلا يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليك يا وارث آدم صحوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام